خالة، ايش عندك حجية؟ ايش عندك؟ احكي لي. اولادي. يا هم؟ الخمسة. الخمسه. خلي هي تقول، ادري بيهم انا. خمسه. يا هم؟ قولي لي ياهم. علي. اي، هذا الكبير؟ اي. الله يرحمه، اي. متزوج؟ وحسن. متزوج علي؟ اي. زين. وحسن. اي. ورضا. اي. وحامد وماهر هو. احكي، شو تريدين؟ شو تريدين؟ قولي. انا مضيعه جزئيا، ما مستلمتهم، اطالب بيهم. ثلاثه دفنتهم واثنين ما لقيتهم، ابني الكبير وابنه. قلت له كون الرعيع يموت والمثلك يعيش.